هاي أجهزة منزلية وبمناسبة رأس السنة، يعني راح يتغير مرخصينهم. هاي المكنسة، هنا أنواع المكنسة، وهنا هذا الطرف مال قهوة أجهزة. هاي ماكينة البطاطا شوي. هاي مال التوست كل زينة. لا هذا مو توست، هاي ماكينة التوست. التوست هذا مرخصينه. حلوة واحد يسوي بها التوست بالبيت لنفسه. هاي ماكينة الوفل اللي يسوونه بالبيت للفطور. هاي الماكينة، هاي العصارات أنواعها. هذا توست مال خبز. هاي حلوة مرخصينها. وذاك مال البيض. والفوق همينه موجودين. وهنا هاي أنواع الترمس، اللي فوق للأكل مثلا هذا النوعية، وهذا للعصاير والشغلات، يعني هم يحفظها بارد هم حار. هاي مال اللي يسوي شاي وماي حار للقهوة يفيد. هاي مال قهوة. وهاي يسوون بها مياه غازية، تقدر تشتري وتسوي بنفسك بالبيت، مرخصينه. الطعم اللي تحبه تشتري وتسوي انت بنفسك. هاي عايدة للمطبخ. هذا اللي يحرق، هاي الغاز اللي يطلع النار وتشوي فتشي بإيدك. شغلات حلوة. The preset for them? Nej, Korea. Yes, Korea. ها كوريا، ده كوريا. وكرمك. نعم. هاي سعرها غالي. هاي مفرمة مال لحم وياها مال العجين، اللي يسوي العجين، وكلش غالية. 5000 أوكران، يعني سعر كلش غالي. هاي أنواع السكاكين. هاي هنا هاي عايدة كلها للمطبخ. صح هي هنا هاي الشغلات غالية، بس نوعياتها زينة ممتازة كلش، يعني ماركات خلينا نقول مثلا. هاي المكان إذا اشتريت فشي من الماركيت وما عجبك أو ما تريده، وهم يبيعون شغلات تقدر ترجعها من هنا. هاي المكان هاي تيجي تسحب ورق ومن هناك يبين الأرقام، وهم البوست هنا.